السلام عليكم خوتي خياتي اينما كنتم، مرحبا بكم عندنا فريو في القليعه ولاية تيبازا. اليوم جبت لكم غير جديد ان شاء الله يا ربي. شوف اللي راه حاب يعمر صالون ولا راه حاب يتزوج اليوم غير ريح معايا في البث هذايا، ولا خويا ديرونجيت ماكش قادر تكمل البث للاخر، ادخل للصفحه خويا Meubles فوريو راك تلقى البث مازالو كاين ودني انت كيما حبيت. صح نحكي مع les jeunes اللي رايحين يتزوجوا وما شراوش chambre à coucher، ما تحكي معايا ما نحكي معاك. chambre à coucher خاوتي بقاو الناس تحبات الاخرين باش تكونوا برك على بال، ثاني يقولوا هذو الناس تكذب يتخرج في حبه وتقول بقاو الناس تحبات الاخرين. شوف الله يبارك 2 مترات و40 بال doré الفوق والتحت، واش نقول لك خويا ما شاء الله عليها، شو الله يبارك. capitonnage تاعها البونك فيه 240 ما شاء الله. خاوتي اليوم les salons راهم دخلونا 6 ولا 7 les modèles كاع جبت خاوتي باش تكونوا على بال. حبيتك تعلم باللي الله يبارك رانا تقريبا 100 واحد. الله يبارك ما شاء الله، مرحبا بكم. والمسابقه خاوتي اللي راهم يتبعوا معنا اكتب غير الاسم واللقب و partager خويا، استنى دقيقة برك رانا جايين ونديروا لكم البث واليوم تعرفوا الفائزين. شوف الله يبارك ال coiffeuse، ما تحكيش معايا كاع، شوف حتتزوج وال chambre هذه bon اللي ما عندوش ربي يرزقه، وإلا كان حاجة قليله نجي نعاونوه مرحبا به، نوقفوا مع خاوتنا. هذه دير 16 مليون و800 بصح ماشي وحدها، فيها النقل والتركيب مجاني 48 ولاية، الكرسي والسرير، ال matelas وال sommier coffre promotion عند فوريو بزوج ملايين. نتحدى اي واحد في الجزائر يبيع لك matelas D30 original و sommier coffre bois rouge بزوج ملايين، صدقوني والله ما يبيعوها لكم بديك السومه. صح خاوتي بارطاجيونا ال live هذا فضلا وليس امرا. نبدا لهم بالريتشي ولا بهذا؟ صالون رولكس. رولكس خاوتي الصالون هذا شحال يواسي؟ 11 مليون و700، صدقوني ماشي سومتو ماشي سومتو ماشي سومتو. شوف كيفاش يجي داير، يجي فيه les coussins هذوما، وما تخافيش مدام كي تفتح لداخل ما كاش la mou واسمها ال fibre هذاك ما يطلع لكش، راهو déjà مكوفري، la fibre هذايا راهو مكوفري. المهم خاوتي هاد الصالون تحفة الله يبارك، فيه 3 2 1 هكا، وال une place تاعو شوف كيفاش مخدومة، والله غير ثقيل والله غير ثقيل. شوف عندي الاخت بات سعاد قالت لك خويا سمحوا لي بلوكاوني كاع في les groupes تاع ال partage. معليش اختي انت ما تبارطاجيش، كتبي لنا غير الاسم واللقب حنا ندبروا راسنا. وشنو هو gardez les captures تاع les partages اللي درتيهم من ماشي مشكل كاع ماشي مشكل. خاوتي الطوابل اللي دخلوا معنا جدد، شوف عندنا في ال carré يجوا فيهم deux tiroirs، عندنا في la couleur في البيضة في الكحله في الزرقاء اللي حبيتها متوفرة. شحال السومه عندنا فوريو خاوتي؟ قلت لكم اليوم نكسر كاع les prix، هذوم يبيعوا فيهم 3 ملايين و800، احنا عندنا غير 3 ملايين خاوتي. روح تشوف شو المدوره هذه، هذا مدورة شحال خاوتي؟ شحال البيع تاعها؟ شوف شوف طابله كيفاش دايرة، مدورة simple ما فيها والو. هذه عندنا غير 10 حبات منها خاوتي، البيع تاعها 2 ملايين و300، des prix خفاف وندوروا معاكم. وعندنا خاوتي meuble TV تحط فيها télé تاعك، وعندك الطابله هذه يا خاوتي شوف كيفاش تجي ovale، فيها deux tiroirs، واحد منا وواحد من هيك. السعر تاعها خاوتي 3 ملايين برك خاوتنا، 3 ملايين 3 ملايين، ندير لكم les prix خفاف. عندك صالون ريتشي اللي كان غايب عندنا عنده مده ما جاش، 2 مترات 80 على 2 مترات 80 في ال bois وفي ال D30 وفيه عامين garantie. وهذاك تشوف فيه هنا كاع hêtre، les pieds تاعو كاع hêtre. تحبوا les pieds بال doré كاين، تحب la couleur marron كاين، تحب ال couleur nature تاع الحطب كاين، تحبوا في الكحل في الازرق في ال violet، اللي حبيت خاوتي متوفر. السعر تاعو عماد يدير 9 ملايين و700. 9 ملايين و700، هذو هما الصالونات اللي كنا نقول لكم باللي يديروا 9 ملايين 9 ملايين وكذا. وزيد لي نروح نوري لهم واحد الصالون، روح روح اروحوا شوفوا خاوتي شحال كاين من واحد راهو يتابع فينا، 200 واحد. الله يبارك خاوتي ومرحبا بكم عندنا فوريو. اليوم قلت لكم راح نتهلا فيكم ان شاء الله. ونزيد نذكركم خاوتي غدوه الجمعة رانا فاتحين باش تكونوا على بال برك. غدوه الجمعة اللي يجي نتهلاو فيه. شوف لي واش من الصالون يعاود رجع. شوفوا خاوتي باش تعرفوا برك، راح نبدا لكم بالصالونات تاع 9 ملايين. الفخامة تاع 15 مليون راهي في ال deuxième étage، اصبروا عليها. وجبت لكم الطابله تاع الكوزينة اللي وصيتوني عليها، صالون بورو بال bois hêtre من تحت بال D30. اللي يقدر يجي كريتيكي فيه خاوتي يجي مرحبا به، اللي يقدر يجي يقول لي صاروا عيان مرحبا به. خاوتي هذا صدقوني في les grands magasins يسوى غالي بزاف، حنا عندنا يدير غير 10 ملايين و500. كي نقول لك غير 10 ملايين و500 ماشي معناتها 10 ملايين و500 ماهيش دراهم، 10 ملايين و500 كاين اللي الله غالب، كاين اللي 2 ملايين باش يجيبها مسكين يتعب شهر complet. بصح راني نقول لكم par rapport les prix اللي راهم يبيعوا فيهم، puisque رانا نشوفوا طابله salle à manger ب 13 و800. argenterie هذه argenterie تبعني مليح، شوف هذه argenterie شوف فيها مليح. 1 mètre 20، انا داير لها 8 ملايين و200. شحال لقيتها عماد تتباع؟ 12 مليون 800. اقسم بالله لا رانا نكذبوا، الله لا يرفد علينا نهار. اسماء معروفه، ال problème خاوتي اسماء معروفه. مو كنت نقصر انا وصاحبي، قلت له شوف، soit الجزيريين ترفهوا بزاف ولاو يحبوا يشروا حاجة غاليه، soit حنا رانا نبيعوا باطل. هذه spécialement لا راهي موراك 12 مليون و900 خويا. هذه والله غير دير 12 و900، حنا نبيعوا فيها 8 ملايين و800، هاي ليك 8 مليون 800. قلت لهم انا شوف، يا الجزيريين ترفهوا بزاف يا ولاو هما يحبوا يشروا غالي، parce que علاه يحقروا السلعه. كي يشوفها هكا هما يكذبوا عليك، اللي بحالك ب 13 مليون يقول لك هذه copie وهذه originale. والله غير خدمة واحدة ولا غير ساعة واحده. عندي خويا رضا اللاكس، مرحبا بك، قال لك راني حاضر وين ما تروح، روح فيسبوك، يوتيوب، انستغرام، في story. خاوتي باش تعرفوا باللي عندنا sur انستغرام، sur يوتيوب، وعندنا في فيسبوك. شوف لي الطابله هذه، شوف شوف، كي نجي نحكي معاك انا في ال local خاوتي، حنا منتوج جزائري، كي نجي نحكي معاك وتشوف المنتوج تاع بلادك وصل لهذا ال niveau. شوف شوف لي la finition، شوف لي الفوضى، شوف هذا كاع hêtre خاوتي اللي تشوف فيه كاع hêtre. اروح تشوف عندك، شوف كي تشوف الخدمة تاع الجزائر وصلت لهذا ال niveau، عارفوا باللي رانا. وكاين حاجة لازم تعرفها، par exemple الانسان يحب le socle تاع الكرسي، يحبه في ال noir، يحبه في ال gris، يتبدل. عندنا فيها في البيضه، في الكحله، في اللي حبيتها. les pieds تاعها بيوضه، كحوله، كيما حبيت disponible. ال prix تاعها 8 ملايين و900 تاع 6 كراسة باش نتفاهموا. صح، نوري لك واحد اخر. شوف لي ال table salle à manger هذه الجيتار تواسي 7 ملايين و800. ارواح تشوف هنا. عندي الاخ محمد بشوش قال لك انا شيت عليكم chambre، الله يبارك، ربي يحفظك خويا عماد. يا خاوتي سبحان الله العظيم، صدق ومصداقيه. راني انا نخدم les lives هذوما، رانا نخدموهم ورانا depuis بالك الاولى كاع في الجزائر. والله ما باش نزوخ على خاوتي ولا لا لا، ان شاء الله ما تفهمونيش غلط، صدقوني غير قليل بزاف كي يدخل واحد يشكرك en direct. انا ما تلاقيتش بها، راني نتلاقى بها غير عند Meubles فوري والحمد لله. وماذا بيا الجماعة اللي ربحت معنا خاوتي يدخلوا خاوتي ويكومونتيونا. قولوا لهم خاوتي بلي وصلوكم دراهمكم، وقولوا لهم على الصدق والمصداقيه. واللي وصلوا معنا دوكا خويا، اكتب غير اسمك ولقبك والبلاصه وخطاتك و partager bien sûr خويا، partager. شوف لي طابله الكحله عماد، شوف لي، شوفوا لي ال kit هذا الكحل اللي دخل، يرحم بابكم قولوا لي. شوف meuble TV تاعو يجي فيها tiroir. شوف لي طابله، شوف فيها deux tiroirs. هذا تحبوا في الابيض، تحبوا في الكحل، في ال gris، كيما حبيت. هذا قلت لكم 3 ملايين، صدقوني غير يدير 38، كي هذه كي هذه. حنا اللي يديهم بين زوج 3 ملايين خاوتي، 3 ملايين، 3 ملايين. اللي يشري صالون 3 ملايين، واش نزيدو اكثر من هكا؟ le salon بابلي خاوتي، 6 بلايص plutôt. دوك نديرو لهم الاخوة لهم في الكواليس 6 بلايص خاوتي، السعر تاعو 13 مليون و700. عندنا promotion اليوم، عندنا promotion. ال classé هذه تباعت ولا مازالت؟ مازالت منها حبه. صح، هذه خوتي راهي تواسي 14 مليون و500 بالنقل والتركيب وكل شيء. بقات الحبة التاليه، نحو لكم مليون direct، 13 ونص. اللي حب يديها مبروك عليه. les tables basses الصالون خوتي l'anneau d'or لك تشوف فيه 7 بلايص، 13 مليون و700. خوتي حنا les prix اللي نديروهم جد مدروسين، باش تكونوا على بال، جد جد مدروسين، حنا ما نضربوش وخلاص. par contre والله رانا نشوفوا ناس استغلوا الشهرة تاعهم، يعني طلعوا بزاف ولو عندهم public كبير، استغلوا هذه الشهرة باش يضرب لك طابله تاع 9 ملايين يبيعها ب 13 مليون. وال problème الكبير الناس تشريها ما على بالهاش. صح، نروح نوري. جاني اختار واحد الانسان سقساني، قال لي شحال ديال الماطله عندكم؟ قلت له خويا احنا نحسبوها prix تاع جملة ب 18. ها قال لي نحب حاجة خير منها. ما كاش خير منها. ال problème خويا برك قال لك راح تروح تشريها ب2 ملايين و500، هي نفسها لا يدير عندي 18. هاو problème يا خوتي. alors دوكا احنا بيناتنا انت تولي في الحالة كيما هذه نقولي نكذب، لازم انا باش نبيع هكا لازم نقول للسيد 2.5، يقول لي اه شابه هذه ما شاء الله. يا خوتي حنا نخدموا des prix، والمشكل فينا ثاني كي تجي لعندنا ما راحش نقدر نساعدك بزاف puisque les prix نمدوهم réels. صح، شوف لي طابله تاع كوزينه تاع 4 كراسة خاوتي تواسي 3 ملايين و600. خاوتنا واش فيها؟ les pieds تاعها بال hêtre باش نتفاهموا. هذه خاوتي فيها la couleur، تحب كراسة كاع بيوضه، تحبهم كاع كحوله، تحبهم كيما حبيت، ويجوا en plastique هنا. شوف لي خدمة خويا، كاع hêtre، كاع hêtre خاوتي ما شاء الله، 3 ملايين و600. هاي شنو نورو لهم؟ ما ينورو لهم الجماعه. كاينه حاجة نحب نوريها لك، تفضل خويا بولا. قول لي قول لي شنو هي؟ افتح ال bahut في ال tiroir الاول خويا العزيز. ايوا، واش كاين ثما؟ الجماعة اللي ربحوا معنا باش تكون عندنا كيما نقولوا شوية شفافية ومصداقيه. اه صحيت صحيت خاوتي، الشكر موصول للاخ ياسين اللي راهو تعب. هاي ليكم خاوتي، هذو الناس اللي ربحوا معنا les lives اللي فاتوا، هاي ليكم. bon، بدون ذكر اسماء النساء، ما نذكروش اسماواتهم. دريوش محمد هذا ربح معنا، مدام مداني ربحت معنا. فوزي مطاهري ربح معانا، وبن كسيرات محمد، هذا بن كسيرات محمد وراه حاضر معنا في وراه ال live، حاضر راني معنا نشوف إن شاء الاسم الله. تاعو راه بن كسيرات ي partager. محمد خويا، قول لهم بلي يلحقوك امانه تاعك خويا. هاي شو نطلعوا لخاوتنا الياسين والجماعة والناس اللي التحقت دوكا. واش خويا نقول لك، اكتب اسمك ولقبك والولاية و partager. ما علاش راني نقول فيها بزاف؟ puisque خاوتي كاين ناس يتوصل direct دوكا. الناس اللي راهي تتبع فينا، ماشي الكلام هذا موجه لك باش تعاود وتعاود، اللي وصلوا جدد باش يشتركوا معنا، هذا مثلا باش تكون كاينه شفافيه. اخي ما تقول لي، اقرا لي واش كاين. تقريبا كاع التعليقات بالاسم، كاع مشاركين خويا العزيز. ما نطلعوا direct عند ياسين. شوفوا خوتي هاد الطوابل هذوما راهم يديروا 13 مليون و800، احنا عندنا غير 10 ملايين و 200، 10 ملايين و200. شوف ملايين نقص. عبد الرحيم فوزي قال لك بارك الله فيكم، راهم لحقوني دراهم، صدق ومصداقيه، بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. بارك الله فيك، شكرا جزيلا خويا العزيز. وخويا خوتي. محمد بوكسي بن كسيرات قال لك لحقتني امانتي وكثر خيركم خويا العزيز. بارك الله فيك، الله يحفظك. شوف شنو chambre عندك ولاد خوتي، la chambre كلوديا. كلوديا هذه بزاف ناس هبلوا عليها، هذه simple فيها ال LED. شوف طابلي، شوف البونك تاعها، زوج بيبان، فيها deux tiroirs من تحت. هاد ال chambre شحال ال prix تاعها عماد؟ Normalement دوك الاخ ياسين يكتبها لنا. 15 مليون و200، 15 مليون 200 بالنقل والتركيب وكلش. شوف coiffeuse تاعها تجيب ال LED، 15 و200 خوتي، فيها كلش. اللي عنده transport تاعو يجي يديها، نقصوا له مليون direct. صح، الغرفة soleil في الكابوتشينو غنية عن التعريف. شوف الفيديو تاعها ضرب 80 الف مشاهده direct، الله يبارك ما شاء الله عليها، الله يبقي يستر. 15 مليون و400 بها بكاع صوالحها. في ال hêtre خاوتي 18 مليون و900 في ال hêtre. هاي coiffeuse تاعها وريها لهم يعني. نذكرهم بلي عندنا حتى ال quatre portes تاعها خويا بوعلام. صح، نطلعوا لهم، اي عندنا ال quatre portes. معليش نعاودوا لهم les salons، les tables، parce que كاين بزاف اللي demandaw يعاودوا يشوفوا الطابله 3 ملايين عندنا فوريو، غير ما تشوف ما تنخلع ما تدوخ ما والو. في ال carré، في ال ovale 3 ملايين. الصالون هذا 11 مليون و700 بال coussins خاوتي، وكاع بال bois rouge وبال D30، وفيه عامين garantie و les pieds dorés. même حتى المقاده تاعو démontable يعني. صدقني صدقني حاجة ضرب من الخيال، يعني حاجة صدقني. نوجه تحية كبيرة للاخ بوزي، خدمة لنا وهو فرحان. نقولوا حاجة اخرى، كلشي مبروك، normalement عنده فرح. ايه بالبركة عليهم ان شاء الله. الطابل هذه يا خاوتي في ال rond وساد 2 ملايين باش ما نغلط، 2 ملايين و300. وعندك هذه 3 ملايين، عندك هذه meuble TV تاعها 3 ملايين، صالون 9 ملايين و800 80، وال chambre غوتشي خاوتي ما نحكي لكمش عليها، حاجة شابه ما شاء الله. هاي نوري لكم دوكا الصالونات اللوكس، بسم الله. عندي الاخت كوين قالت لك شريت عليكم صالون تاع 15 مليون و500، ان شاء الله يكون عجبك اختي. قالت لك est-ce que نقدر نخدم كراسة يشبهوا له؟ bon في ال tissu نقدروا نخدموه له اختي، même في ال capitonnage تاعو نقدروا نخدموا. لا عارفها شكون هي، يتحوس des poufs ronds، donc هذيك affaire مع اتولي وعيط لهم الخميس غلقوا كامل، يسمى بالحد ان شاء الله ولا السبت رجع لك الخبر. ومعنا الاخوة في الكواليس، هام ليك خاوتي ناس يكتبوا في الاسماء واللقب تاعكم، هاي لكم. السلام عليكم. عليكم السلام. ليلى من سعيده، مقراني بجايه، ام جواد برج بوعريريش، تيبازا، كاليتوس، وتسوف، عين الدفله. خاوتي باذن الله رانا 58 ولاية حاضره. عندي الاخت نور الهدى ابراهيم قالت لك السلام عليكم، est-ce que كاين توصيل تاع طابله صالون؟ bien sûr خاوتي، bien sûr. وين بلاصة اختي؟ ما كاش مشكل. صالون ديوار خاوتي راهو يدير 11 مليون و700 باش ما نغلطش، 11700، يجي مخدوم كاع هكا وشباب. صدقوني هذا صالون تاع تحطو كل يوم، salle séjour ولا salon normal، شباب شباب. les chambres d'enfants اقعدوا معنا دوك نورو لكم. صح، هروح وري لي، انا toujours نبدا بالصالون اللي يعجبني. ولا مذكرهم باللي كانت معنا مقبل شرات علينا صالون كيما هذا. معليش نذكرهم باللي السحب حنديروه غير يخلص ال live حنديرو السحب. دوكا خاوتي غير يخلص هذا البث راح ندير لكم السحب مباشره. صالون impérial خاوتي 15 ونص. وشنو خاوتنا ناكدوا لكم، الخياطة ما عندناش، مخدوم plié، يعني مخدوم حاجة في و fini، ماشي plié وخلاص. كاين الخرده يجي مكمش كامل، هذا fini. مقعده D30، carcasse حطب، عامين garantie، و la couleur خاوتي اللي راك متمنيها نوفروها لك. انا عندي شخصيا عندي خوه في ال noir في داري، يعني باش نكونوا واضحين. عندي الاخ table basse. فتحي يعقوب قال لك السلام عليكم، chambre hêtre الخزانة تاعها 2 متر والثمن والصور اذا امكن. شوف خويا عزيز، نقدر ن proposer لك حاجه، اروح تشوف، اروح تشوف معايا عماد، على بالي بلي حنهبلك شويه، اروح تشوف. خزانه 2 متر هاي ليك خويا في ال hêtre، في ال hêtre هاي ليك. شوف خويا وري لك كيفاش تجي دايرة. dressing شو الله يبارك، فيها زوج قجار، penderie تاع تعلاق. واش راك تشوف منا؟ كاين منا خزانه تاع 2 متر هاي ليك، و la pièce تاع chambre à coucher اللي عجباتك نقدر نعطيها لك مع الخزانة اللي عجباتك، ونتفاهموا في السومه ما كاش مشكل. هذه دير خاوتي 9 ملايين و800. كاين اللي حيقول لي خويا غاليه، ايه خويا غالية خاطش hêtre. هاي عندي كيما هي زوج مترات و50 كبيرة عليها و trois portes في ال bois rouge دير 7 ملايين و200. وعندنا هكا في المتر و70، وعندي في المتر و40، وعندي في ال marron. وهادو خاوتي كي راني نحكي لكم un kit complet، خزانه. صح باش معليش نذكرك بحاجة، تخيل هذه شحال لقيت السعر تاعها في حانوت واحد اخرى. قول لهم انت. 18 مليون و800 خويا العزيز. والله نتحاسبوا عن هضرتنا، نتحاسبوا. ورانا نحكي لكم هنايا عندي gros magasins، يعني عندهم البيع وعندهم الخدمة ما شاء الله، ماشي زعما حاجة اللي والله يا رانا نخدموا des prix vraiment. 14 مليون و800 في حوانت واحد اخرين يدير 18. اخي المواطن 4 ملايين، تحكي على 4 ملايين. وعن بالك دومونديتو يساعدني بصفتي اني واحد كيما نقول لك زميل في العمل تاعو، قال لك ما فيهاش، قال لي نحي لك 500,000 maximum. هيا اسمعوا خاوتي مالا، واللي يجي غدوه، اللي يجي غدوه بالجمعة رانا فاتحين، اللي يجي غدوه نقص له في n'importe حاجة عجباتو، في n'importe quelle حاجة عجباتو نقص له. وعندنا des modèles، ماشي هذا واش راكم تشوفوا، هذا واش كاين عندنا خير ربي. شوف لي البيرو تاع البيضة شو الله يبارك. وخاوتي هذه تتباع chambre كاملة، تحبها بلا بيرو دير 10 ملايين و800 بالنقل والتركيب، تحبها بالبيرو 14 و800 بالنقل والتركيب تاع، وتحب تشريها détachée عندك هذا يدير 35، عندك هذا يدير 7 ملايين و300، table de nuit يدير مليون، والسرير يدير 2 ملايين و200. كاين ناس اللي حابين يجوا غدوه ان شاء الله، قال لك المحل تاعك وين جاي خويا العزيز؟ خويا العزيز رانا في meubles فوريو في القليعه. انت شوف خويا كي تدخل القليعه دير Google Maps الخريطة، اكتب meubles فوريو، ولا خويا عيط لي انا نجي ليك. احنا عندنا سكوتر، شفت كي تعيط لنا قال راني عند ال rond-point تاع الدخلة، استناني عند ال rond-point انا نجي عندك زوج دقائق. حنا déjà عباك وين رانا، كي تدخل على ال rond-point، كي تجي على Alger تلقى ال rond-point الاولى تاع قليعه تاع وين يبيعوا ال meubles بالذات، تدخل عليها على la droite تلقى ال bâtiment à droite، كمل قباله l'intersection الاولى، لا deuxième intersection تلقى laboratoire اثاث الثقة، تهبط على يدك اليسرى راك تصيبنا فاتحين وحدنا على la droite. هذه هي صح. الاخ ياسين والاخ عيبه نكملوا لهم مع الصالون، نكملوا مع les salons. وحبيت نذكرك واحد الحاجة برك على les tissus بوعلام و la différence بين les tissus اللي يتباعوا. صح. صرات لنا واحد الواقعة خاوتي، وسمحوا لي ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم parce que اللي ما يحبش بزاف هضره. صرات لنا واحد الواقعة وين جاونا ناس مختصين في صناعة الصالونات، جاو على اساس ما يهضروش باللي هما يخدموا les salons باش زعما يشوفوا la qualité، وحنا كيف رانا نخدموا بهذو les prix. جا شاف tissu تاعنا، شاف كذا، قال لي خويا واش من tissu كنت تخدموا به؟ قلت له tissu فلاني. انخلع، قال لي خويا راكم تخدموا ب meilleure marque تاع tissu، وصدقوني بالله شفت لو كان نبدل لك غير ال tissu هذا راهو في l'original tissu تاع صالو، نقدر انا دوكا نجيب لك tissu واحد اخر كيما هو، انت محال تفيق له باش تكون على بال المشتري، محال يفيق له. شحال ينقص الصالون؟ ينقص 800 حتى المليون. تامنوا باللي غير نبدل لك القماش برك ونفسه ولا غير نفسه، نبدل لك غير la qualité تنقص 800 مليون. على بها لازم تشري صالون عند واحد ثقة، بلا الكركاسه تاعو، بلا l'éponge، بلا هاد المشاكل. كاين اللي شفتهم يقطعوا بال cutter باش يوري l'éponge، واش لقيتو يقطع؟ واش يقطع؟ في شكاير تاع الخبز تاع اللي يديروهم. راك من نيتك خويا، صالون 15 مليون تخدموا بالشكاره. عندي صح صالون ارمس. تفضل. سامحني برك، عندي الاخت خديجة قالت لك خويا بوعلام علاش ما تفتحش عندنا في المديه؟ للاسف عندكم انتم ثم ما نذكرش اسماء، خلينا منهم. والاخ واحد يقطع اللحم ثم صدقوني. وعندي الاخ جبريل الرادي قال لك السلام عليكم، ce sera possible d'avoir des photos تاع les chambres à coucher؟ Bien sûr خويا العزيز، عباك واش دير؟ تحب غير يخلص البث هذا تواصل معنا في الصفحة عندنا، تدخل direct meubles فوريو تواصل معنا، ولا الارقام 0561 57 91 56 راهي مثبتة عندنا، فايبر واتساب شغال. وعندي الاخ خالد قال لك مرة بالصدفة قال لك لقيت واحد يخدم، قال لي جاركم، قال له كي هضرت له على المحل تاعكم ما عجبوش الحال. Pratiquement خويا العزيز، صدقني هنا في القليعه يجونا بزاف ناس. تامن السيد والله هضرت معاه يا عماد، السيد مغترب، نوجه تحية كبيرة لخوتي اللي راهم في فرنسا، اللي راهم في l'Angleterre، اللي راهم في الالمان، اللي راهم في الطاليان. كاين اللي يقول لي كيفاه هذو كاع تواصلوا معنا، والله غير تواصلوا معنا. السيد في l'Angleterre، bon باش يكون في علمكم حنا ليفرينا لفرنسا deux fois و l'Angleterre خطره، ليفرينا لهم بطريقة يعني تكون من بعد نحكي لكم هذيك الحكاية. المهم السيد من l'Angleterre هضرت معاه، قال لي والله غير كي نهبط للجزائر نجي عندك. جا السيد من l'Angleterre، شو التبهديل اللي صرا؟ جا من l'Angleterre يسقسي عليا، لحق حتى الحانوتي problème ما قراش، لحق الحانوتي يسقسي في الناس يقولوا له ما نعرفوش، وهما كاع يعرفوني. كي نمشي في الطريق ناس براويه يعرفوني. انت كيف جاري تخدم ال meuble كيما انا ما تعرفنيش، اك ما تهبل ما نهبلوش. جات لحقتنا invitation من واحد الاخت، قالت لك ناني حاج، قالت لك علاش ما تجيش للشرق عندنا عنابه راهي مليحة. والله يا خاوتي المشكل لو صار لنا احنا ماشي زعما ما نقدروش نفتحوا، نقدروا، بصح خاوتي ناكد لكم على حاجة، هنا لهنا في القليعه ماناش لاحقين، الحمد لله الحمد لله بفضلكم، قلت لكم بفضل الله اولا وبفضلكم ثانية. انا هنا في القليعه مانيش فاريها، على بالك لو كان نفتح في عنابه لو كان تخلص علينا كيما وزير القلالي المسكين فتح حانوت في وهران في كذا في كذا، من بعد لقى الناس تسرق فيه، لقى الناس تاكل فيه. حنا خاوتي رانا هنا، بصح انتوما خاوتي انا نوصل لكم العنابه، انا نوصل لك للمديه، وال problème ما تخلص والو. سعيد كوفا قال لك روح عندنا في الغرب نشرو عليك. ان شاء الله الا قدرنا ربي، علاش لا. بصح خاوتي ناكد لكم على حاجة، حنا عندنا ما تحتاجش محل، ما تحتاجش. انت كي تعيط لي قال انا من وهران جيب لي سلعتي، ولا انا متبسه جيب لي سلعتي، انا واش ندير؟ نرفد السلعة نبعثها لك، ما تفرسي والو، توصل لك للدار تتمونطا حتى تشوفها كيما تفاهمنا باش تخلص. لو كان تلقاها ماشي هكا كي لو كان شوية ما تخلص والو. عندي الاخ زكريا بيرش راني شفيت عليه، قال لك ديت عليكم chambre à coucher العام اللي فات، ما شاء الله خويا العزيز، ولحقونا invitation لقسنطينه وخنشله وباتنا، قال لك روحوا تفتحوا عندنا، مرحبا بكم. الله يحفظكم ان شاء الله. ça fait un grand plaisir خاوتي، والله غير نفرح، والله غير نفرح، بارك الله فيكم. معليش نكملوا مع الاخوة، كاين الناس بالك اللي راهي تستنى في les salons، ونوجه لكم كاع التحية خاوتي، وحنا ان شاء الله بيكم قويين، بيكم انتم قويين. صح خاوتي، صالون ارمس 7 بلايص، 7 places، 3 2 وزوج les fauteuils، هذا كامل كيما راهي واسي 13 مليون و500. les couleurs خاوتي قلت لكم اللي متمنيها تواصل معايا فايبر واتساب ولا في الصفحة نتفاهموا معاكم. اللي يشري طابله مع الصالون في الات نحسبوها له 2 ملايين، يعني نقصوا له فيها 400,000. عندنا خاوتي الصالون هذايا الاسطوري. عندي الاخ محمد بشوش قال لك خاوتي والله ثقة كبيرة مع بوعلام، شريت عليه chambre ولقيت واحد un petit défaut في الباب، والله بدله لي والحمد لله انسان ثقة. خويا رضا الله قال لك ما كاين لي عندنا بالي مديه، غادي يفتح معايا تموشنت، والسلام عليكم. ايه تحية للناس مديه وناس تموشنت خاوتي، ça fait plaisir. 48 ولاية déjà راني بديت نحمر، بانت بالي بديت نحمر خلاص خاوتي ما تحشموناش بزاف. عندي عبد الرحيم قال لك خويا بوعلام يبغي وهران، كاينه ناس وهران، ناس رجا. شوف عندي ناس وهران وناس بجاية وناس عنا، هذو كاع تفهمت، صدقوني والله يا بلادنا غير فيها الخير، فيها الخير وناسها مازال فيهم الخير. على بالكم باللي ولا نهار صرا مشكل في كاش بلاصة هكا، خطره تسرقنا في عنابه، سامحوني خرجت لكم شوية على الاطار ولا السياق تاع الهضرة، خطره في عنابه سرقوا لنا chambre à coucher كاملة، سرقوها لنا ماشي زعما ب l'agression ولا ديشارجيناها حطيناها، الناس دخلوا بها من خرجوا بها من هيك، ال chambre ما كاش والدراهم ما كاش. transport عيط لي قال لي خويا تسرقت في عنابه، يروح يا نهار جي يا نهار يعيط لي un procureur في عنابه، قال لي شوف، قال لي ارواح، قال لي نجيبهم لك من السما من الارض. قلت له والله غير بارك الله فيك كثر خيرك، تما كاين رجال مازال عندنا الخير باش تكونوا على بال. خوتي عندي الاخ حمو بتوتي لازم نقرا ال message تاعو، قال لك ربي يبارك فيكم خوتي، المعاملة حسنه لحقتنا سلعه الجيجل، يعطيكم الصحة. والله ça fait plaisir خوتي بارك الله فيكم. وباش يكون في علم خوتي رانا واصلين 58 ولاية، قلت لك حتى لحقنا وين ليفرينا لفرنسا و l'Angleterre، قلت لكم هذا بفضلكم وبفضل الله اولا bien sûr واخيرا. وحنا زواوله ونخدموا مع الزواوله من الاخر، هذه من التالي من الكتاب هذيك ما يقول لك. صح خاوتي صالون siège de roi، وخاوتي les salons عندنا بزاف les modèles، اللي هو حاب يشوف تصاور عندنا تصاور، عندنا صالون opale تشوفوه ما تامنوش عقلكم، عندنا خير ربي. صالون siège de roi 3 2 1 بال hêtre من تحت كاع socle pied القماش والخدمة و la finition ما نديسكيديوش فيها خاوتي. شوف قرب لهم عماد les jetés هاد المرة بدلناهم كانوا في ال noir. ايه سوا les jetés خاوتي ترى عندكم le choix تقدروا تبدلوا. هذا خاوتي يسوى 13 مليون و500 والطابله 2 ملايين في ال hêtre خاوتي. ونعطيكم واحد العبسه، السمانه الجاية راهم داخلين طوابل في ال doré منتوج بلادي. حنا في الجزائر ولينا نخدموا الطابله هذه. شوف الطابله هذه رحت شفتها لقيت مساغر يخدموا، صدقني غير الفرحة طلعت لي من رجلي لراسي. عندي الاخ سعيدات قال لك تعاملنا معاكم في المنيعه، شي chambre à coucher عندها 3 سنوات، قال لك ما شاء الله وبدلت لي semi coffret كيما حبيت، بارك الله فيكم. مواصل خويا العزيز. ça fait plaisir خاوتي بارك الله فيكم. عندنا خدمة ما بعد البيع، حنا العفسة اللي تميزكم هنا في Meubles For You شنو هي؟ c'est que كي تشري علينا ويصرى لك مشكل حنا نريقلو لك المشكل تاعك، هذه الحاجة المليحه اللي عندنا. sinon تروح des magasins واحد اخرين يقول لك خويا انا بعت لك والسلام عليكم، وما عندكش انت علاش تزعف منه، السيد باع لك صح والسلام عليكم. حنا نديروا لكم الميزة تاع النقل. وخدمه ما بعد البيع. تفضل عماد، شحال كاين من واحد déjà؟ انا 500 واحد. الله يبارك. خاوتي ما تنساوش بلي السحب حنديروه اليوم. خاوتي خاوتي نوري لهم حاجه، روحوا روحوا خاوتي. اللي التحقوا بينا دوكا خاوتي، اكتب الاسم واللقب تاعك والولايه، ماك خسر والو خويا، يخرج اسمك حنا نتصلوا بك. والبث السحب راح نديروها على 10 دقائق، donc تسمى كونوا معنا. وشوف لي شوف لي هذه، انا كي نجيب لكم ان شاء الله غير الماركه، نظره خفيفة خاوتي. نعاود نذكركم باللي اللي ما شراش chambre à côté شغل ما تزوجش. لا لا خاوتي، عندك راني نقصر، يتزوج عادي، بصح chambre ولا في الاحلام. بقاو لنا ست حبات الاخرين، راح يدخل un nouveau modèle تاعها، chambre élevée خاوتي، اللي كسرت كاع السوق، كسرتني انا وكسرتني، كسرت كاع الدنيا، الله يبارك. chambre élevée 20 يوم ان شاء الله تكون متوفره. شوف خويا، الله يبارك، شوف les tables basses اللي تتباع ب 13 و800 عند خوكم بوعلاء، وانا ما نحبش هذه عند خوكم فلان وعند خوكم فلتان، عند Meubles For You، انا وحبابي والناس اللي يخدموا معانا، المجموعة تاع Meubles For You تواسي 10 ملايين و600 ونساعدوكم فيهم. الطوابل قلت لكم 3 ملايين، هذو يديروا 38، صدقوني بالله غير 38، 3 ملايين، 3 ملايين، 2 ملايين و300. صالون 9 ملايين و800، فيه 2 80 على 2 80، تبدل فيه كيما حبيت، ديروا 50 متر على 2 مترات normal باش تكونوا على بال. عندنا خوتي الصالون هذايا، صالون اللي مسمينه حنايا حبيبي مبرونشيك لي شيء. رولكس. صالون رولكس خوتي، من افخم الصالونات، الحاجة اللي تعجبكم فيه. عندي الاخت نسمات البحر قالت لك انا شريت من عندكم chambre à coucher وزوج سره من الطارف، وصلتني في الوقت ما شاء الله. ça fait plaisir ناس الطارف. شوف خويا الصالون كيفاش داير، قول لي انت دوكا باللي ما ديرش ثقه. شوف شوف لي الصالون كيفاش داير، وتطلع فوقه شغل زعما ماشي عادي، عادي جدا، مانيش حاب نوسخو برك. شوف هذا خاوتي باش تكونوا على بال، هذا c'est du fibre، شفت كي تتكا le confort total total. صح يا ربي، شفت الجماعة بزاف يديروا لنا هذه العفسة هذه تاع، شوف لي la fibre، la fibre خاوتي باش تكونوا على بال. شوف لي D30، هاي D30 خويا، هاك شوف يا خويا، هاي D30 حبيبي. شوف شوف ال densité، والله غير راني نابوي. شوف ال densité باش تكونوا برك على بال خاوتي. هاي ليكم، هذا الصالون فيه ميزة انه démontable، يعني يطيحوا لك الصوارده، يطيح لك الصرف ولا تاع مشومر، تجبدهم عادي. نوري بالشرقي قال لك chambre تاع الاحلام خويا، الله يبارك، واقيلا نشريها ونعاود نتزوج. لا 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 خويا، ثاني يديروا لنا des abonnés ويقلعوا مشاكل وكاع. خويا مرحبا بك، نتهلاو فيك وتصبح ديرهم في السطر. والاخ حمو بتوتي قال لك راهي عندنا batterie تاع visseuse، نبعثها لك، نساوها عندي الجماعة ان شاء الله. والله غير صح كاينه، بصح قديمة هذه الحكايه، صح c'est vrai يا خويا، بارك الله فيك، ما كاش كاع مشكل. batterie تاع visseuse ولا غير c'est vrai. المهم خاوتي، هذا الصالون لو كانت تخدم في بلاصه، باش نسهلها لكم، شوف الخدمه، لو كانت تخدم في بلاصة واحدة اخرى صدقوني ما يهبطش تحت 14 مليون. وهذا nouveau modèle، هذا راه حصري عندنا. شوف شوفي الجناب تاعو كيفاش داير. هذا لو كان تخدم في بلاصة واحدة اخرى قلت لك 14 مليون، حنا عندنا برك 11 مليون و700. الطابله خاوتي 3 ملايين، نهبلكم بالطابله. شوف نزيدوا لهم التالية كاع عماد، نزيدوا لهم التاليه، ها. وين مخدومة هذه؟ هذه في الجزائر، كل صناعة محليه خاوتي. محلي، حنا ندعموا المنتوج المحلي، وتحية عمي تبون. نزيد نعطيك واحد الحاجة خاوتي، ال tapis اللي يشري علينا صالو طابله ومشاكل هذوما، ال tapis قادر نعطوه له cadeau، واللي حاب يشريه directement نحسبوه له 200,000. تشري صالون وحده بلا طابله نحسبوه لك 200,000، tapis ويدير 350,000، ما نبيعش فيهم ونشري، يدير 350 mille، نحسبوه لك غير 200,000، شغل cadeau من عندي صح. نصيرة بن حمود قال لك شريت عليكم la chambre تاعي تهبل تهبل وساقفه على صالون، ان شاء الله نشريه من عندكم، ربي يوفقكم. مرحبا بك اختي في اي وقت. جماعة ال hêtre، جماعة اللي يخبيو مليح، chambre فيينا 4 portes، فيها motif هنا يجيب ال hêtre، ماناش مركبينو خاوتي. ال chambre هذه راهي تواسي 22 مليون و800. donc يبداو يقولوا لي خويا بديت تخشن في اللعب. شوف coiffeuse تاعها كيفاش دايره، 2 مترات و50، capitonnage تاعها في ال noir، تقدر تبدلو خويا عادي، tissu تاعها يجي blanc. وشنو خاوتي هذا راك تشوف فيه، هذا كاع hêtre، هذا ماشي MDF، هذا كلش هنا hêtre، و la finition très bien finie. وال chambre عندنا هذه تاع 15 مليون، الاسم تاعها خاوتي اولمبيا، والفيديو تاعها ثاني جاب بزاف مشاهدات. يجوا فيها هاد العفايس هذه، موديل جديد بال LED، وال coiffeuse تاعها ثاني شابه بزاف. وراي ال coiffeuse تاعها، ماني نشوف فيها، هاي ال coiffeuse تاعها خاوتي شابه بزاف. باد سعاد قالت لك jamais درت في بالي المنتوج محلي يكون مليح، بصح الله يبارك. اما انا البارح واحد السيد قال لي خويا دوك يفتحوا l'importation تشوف كيفاش تكسروا. اقسم بالله ثلاث، خلوني من الشنابر تاع 40 و50 مليون، نحكوا في الشنابر، اقسم بالله ما يلحقونا لا finition لا design. خاطش كي نجو نحكوا finition، تشري انت باب رهيفه تتعوج، هذه راهي داخله في la finition. ما تحكيليش من برا تلقاها sans défaut، eh oui sans défaut، بصح carcasse تاعها كاع MDF خويا، تتعوج لك، تتخسر لك. شحال من واحد شرا حاجة في l'importation ورماها. alors خاوتي، حنا نخدموا bois rouge وتطورنا، لازير عندنا، ال CNC عندنا، des fonceuses وعندنا كاع تاويل، ورانا ان شاء الله ننافسوا في المنتوج الاوروبي من الاخر، ماشي la Chine والترك. رانا ان شاء الله ننافسوا في المنتوج. عندنا حرفيين، عندنا اليد العامله، عندنا الناس اللي تتعب ان شاء الله. صح، هاي coiffeuse تاع ال soleil خاوتي. هاي نهبطوا نكملوا لهم ال live تحت. وخاوتي، هذه المسابقة اسبوعيه، كل خميس رانا في Meubles For You، وكل اثنين رانا في Meubles Quatre Saisons. في Meubles Quatre Saisons نربحوا وفي Meubles For You نربحوا، وان شاء الله اخر انتم الفائزين الاولى والاخرين. عندي الاخ هذا يتسمي normalement client تاعنا، قال لك خويا بوعلام السلام عليكم، انا داري عمرتها غير من عند الاثاث تاعك خويا العزيز. يا خويا ومرحبا بك، واش يخصك رانا هنا، ما كاش كاع مشكل. نعاود نذكركم باللي صالون بولو راهو واسع 10 ونص، زعما يجي واحد غدوه يديه ولا نعطيه له ب 10 ملايين. غدوه رانا فاتحين خاوتي الجمعه، باش تعرفوا table basse 2 ملايين و600، اللي يشري صالون نقص له 400,000 direct. وري لي هذا ال bahut عماد، ال bahut هذا خاوتي 1 متر 60، 9 ملايين و200، واللي يجي غدوه قادر نحسبوا له حتى 8 ونص. قلت لكم راني ندير في صوالح، ان شاء الله رانا نقصوا كاع من الاخر. عندنا ال chambre سيدني 16 مليون. عندنا table demi ovale خاوتي 9 ملايين و800 هذه. لقيتها ب 12 مليون و800. ابا اقسم بالله غير دير 12 مليون و800 نبيعوا فيها 9 ملايين و800. ماشي حنا اللي رانا نبيعوا باطل خاوتي، باش نكونوا برك، باش نحطكم برك في الصوره، ماشي حنا اللي رانا نبيعوا رخيص، بصح الناس لا تبيع غالي. والله يهدي كل واحد والله يعاون كل واحد. صح، نذكركم برك باللي ثاني دخلتنا الطابله. عندي الاخ عدى علو، قال لك السلام عليكم، قال لك عندك الحق خويا العزيز، في فرنسا مثلا قليل تلقى غرف النوم بالخشب الحقيقي. قال لك بارك الله فيكم وربي يعاونكم. والله يا اخي غير déjà livrينا chambre لفرنسا عند واحد الاخ في لوكسمبورغ، صدقني فرح بها بالبزاف في ال hêtre، وكاينه moyen de transport. même زعما انت خويا في فرنسا تحصل ولا خصتك vraiment une chambre à coucher، عيط لي وتنقام لك نفس الشيء كيما راك تشريها MDF من ثم، باش تكون على بالك. صح خاوتي، ونوجه لكم تحيه، الناس تاع الغربه، الناس vrais les hommes. انا والله غير تلاقيت متزينين عايشين في الغربه، والله غير vrais les hommes ومازالهم رجال وشادين في الاصل تاعهم. صح، الطابله هذه 3 ملايين، 3، تحية لسوكي، السلام عليكم. 3 ملايين هذه. Le salon بابلي 13 و700. صح، نوري لكم شوية شنابر هكا à peu près. عندنا خاوتي هذه ال chambre اودي لي vraiment vraiment شابه، 15 و400. في البونك تاعها ما يجوش deux tables de nuit، تجي جهة فيها طاجيره. سامحني برك، رانا 530 واحد. كاين الاخت كلمة سير قالت لك كاينه مسابقة اليوم، est-ce que نكتبوا اسمنا؟ هذو الناس اللي تحقوا بينا درك. دوكا اختي، انا قادر دوكا كيما رانا نطلعوا نديروا المسابقه، اعطوني غير 5 دقائق، 5 دقائق دوك ندير لكم الصح. ما تكوبيوش، اكتبي الاسم واللقب اختي والولاية وشنو. خاوتنا لازم ت partager، والله غالب ماشي حنا لازم حنا باش نربحوكم لازم زعما نحوسوا على ال partage ولا، برك باش نفهمكم حنا المسابقة هذيك كيفاش درناها. في عوض اللي انا نروح نبوستي ونخلص فيسبوك، كاين اللي راه يفهمني واش راني نهضر، كاين اللي ما يفهمنيش. خاوتي، حنا باش الفيديو يشيع ويوصل للناس نخلصوا فيسبوك باش يمشي الفيديو. حنا خاوتي في عوض اللي نخلصوا فيسبوك نخلصوكم انتوما. انا كيما راني ندعم في المنتوج المحلي، انتوما تدعموا ولاد بلادكم باش يدعموا المنتوج المحلي، وانا ندعمكم. علاش ندعمكم؟ انا ما نمدش دراهم فيسبوك، نمدهم لولاد بلادي، هذه هي الحكايه. صح، chambre اودي خاوتي، هاي table de nuit تاعها وال coiffeuse تاعها الهبال direct. عندنا chambre كلارا خاوتي، راهي دير 14 و800 بكلش، وقلت لكم ال sommier coffre وال matelas عند Meubles For You وال D30 راهي ب2 ملايين. عرض مفتوح هذا، راه مفتوح ما نحبسوش. عندنا ال classier راهي ب 13 ونص promotion اخر حبه. صح، معليش نقول لك حاجة واحدة اخرى، نحسبوها ب 12 و800، اللي حاب يجي يديها مرحبا به. اللي حاب يجي يديها 12 800 مرحبا به، خاطش حبه الاخرى. chambre كارتي خاوتي، يجوا فيها زوج بيبان من ومن هيك وزوج بيبان في الوسط ب les tiroirs وال LED تشعل بال LED، les tables de nuit وال banc تاعها تحفة خاوتي. جميع واحد شاف chambre وعجبته la façade تاعها وحاب يزيد يشوفها، يتواصل معنا في الصفحة ولا فايبر ولا واتساب، يبعث لنا capture ولا الاسم تاع الغرفة ولا قال ارسل لي كاع les modèles اللي عندك. نخرجوا لبرا. نرسلوا لك كاع les modèles. هاي تفضل. chambre جديد ما هضرناش عليها عماد، دقيقة نهضروا عليها ولا كي ندخلوا نهضروا عليها. معليش، وريها لهم au passage، وريها. جوديت خاوتي، هاي ليكم فيها petit dossier coffre. فيها ال coiffeuse تاعها بالصندوق تاع الماكياج، فيها deux tables de nuit بال LED، ما تسحقش كاع les veilleuses، 2 مترات 42 لاصحاب الضيق، جاية في la couleur بيضاء بال placage وال LED، داير 15 مليون و400 بكلش. نذكركم برك بلي table salle à manger هذه شحال كي من واحد؟ 500 زالو. 530. صح خوتي، فضلا وليس امرا، j'aime، commentaire شباب، partage. من الاخر اذا عجبتكم سلعتنا bien sûr. 7 ملايين و800 في ال hêtre، فيها متر 45 على 85. عندي هذه خوتي 8 ملايين و900 في ال scandinave، في la très bonne qualité. باش نتفاهموا، كاين هكا يديروا 6 ملايين، بصح ماشي هكا، تلقاها qualité شوية ناقصه، وانت هذه اللي تشريها باش تتكسر لك ما كان لا تشريها اخويا. باش تكون على بالك، اشري تاع البوروج اللي يديروا 2.5 خير من اللي تشريها هكا. هذه راهي دير 8 ملايين و900. بصح خاوتي شوف شوف الخدمة كاع hêtre. الطابله تاعنا، شوف وريهم الطابله. شوف، عندي واحد الاخت قالت وريهم لك الطابله. قالت لك est-ce que تخدموا facilité هكذا تساعدوا الطابله كاع hêtre. تساعدوا بزاف الناس ما تقدرش تخلص كاش. خاوتي دوك نفهمكم، facilité كاين، روحوا عند المرابحه تاع بليده. واش يديروا لكم خاوتي؟ هما يشروا علينا ويبيعوا لكم facilité عادي، ولا تحبوا تواصلوا معنا نتوما وحنا نوجهوكم عندهم، ما كانش مشكل. صح خاوتي، عندنا هذه قلت لكم 8 ملايين و900. les lits اللي خصو تاع الدراري ولا تاع deux places، هذا في ال hêtre deux places 2 ملايين و900 بال capitonnage، وهذا plein ما فيهش capitonnage ثاني 2.900 يجي carcasse. عندك هذا الصغار، هذا واسا 2 ملايين به بال sommier تاعو، وهذا دير مليون و700. هذو كاع في ال hêtre خاوتي. في البورج كنت تلقاهم يديروا مليون و100، 900,000، مليون و200، يختلفوا. tête-à-tête اللي خصاتو رمضان، قلب اللوز، لاتاي، واش راك دير، 3 ملايين و400. meuble chaussures 3 portes اللي ندمت اللي ما ديتهاش، ديت 2 portes، 3 ملايين و900. عندنا فيها الوان واشكال، دوك نقول لكم عليها. ال deux portes خاوتي يجي كلش encastré، شوف، وهذو كاع في ال hêtre خاوتي باش تكونوا على بال. هذه دارت 2 ملايين و900، واللي يجي غدوه نساعدوه، غدوه الجمعة وما نساعدوكم لا داكشي. وعندنا في ال chêne دارت 3 ملايين و700، فيها tiroirs وثلاثة بيبان. عندنا هذو تاع ال une porte، اللي عنده بلاصة ضيقه صغيرة شويه، داروا 2 ملايين و200، وتاع البيضة هذه دارت 2 ملايين و300. شوف، فيها باب وفيها tiroir، حط الفاتحة سؤال هاك، هاي شو نطلعوا نديروا المسابقة تاعنا. خاوتي رانا 550 واحد، لو كانوا كل واحد فيكم يزيد يدير partage partage خاوتي، نروحوا نطلعوا directement نديروا السحب تاعنا. نروحوا بلا داك الشيء خاوتي، هاي نروحوا نسحبوا. بسم الله على بركة الله. خاوتي، خاوتنا الله يرضى عليكم، اكتبوا كاع كيما راكم. اللي bon اللي كتب خلاص ما كان لا يزيد يعاود يكتب، اللي ما كتبش غير يكتب اسمه دوكا. خويا راك تشوف فيا، اكتب غير اسمك ولقبك والولاية تاعك وارواح باش علاش نحبسوا الكتيبه. هذا ما كان. هاد ال table salle à manger ما ورينا لهمش، قلنا لهم 9 ملايين و800. علاش تقرب عليا يا ايمان؟ كيما شاف بورما صاحبي. ها مطور، شوف جديد، الله يبارك، شوف خيرات. شحال كاين من واحد؟ خاوتي نذكركم برك، الاسم واللقب والولاية اجباري خاوتي. لا، شوفوا شوفوا، النساء والنعيمات تكتب غير ام كذا ولا ماشي شرط تذكر اسمها، ماشي شرط. بصح الرجال اكتب خويا، اكتب عادي. C'est bon، l'équipe technique، c'est bon، clac، action. خاوتي الناس الاخرين اللي لحقوا درك، خاوتي نزيدو نستناوكم شوية باش تكتبوا كاع اسماواتكم. خاوتي حنوا les chambres، شوفوا لنا كاش جديدة هكا ولا ندخلوا نخدموا فيها، ولا غنقدم لكم النشرة حتى ما تامنوش عقلكم كاع. ما نغسلكم لا دماغكم لا والو. صح، بسم الله، هاي كملنا. معليش. وتحية كبيرة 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 لل bras droit تاع Meubles For You رضوان مزياني، هذا انسان تاع خير كبير. ها ما شاء الله. خاوتي هاي لكم، هاي لكم. كملتوا مع الاسماوات؟ مازال كاين ناس تكتب. زغوبي ياسمين ولا سكي. معليش نعطوا لهم 2 دقائق ولا دقيقه. اخوان وليد تلمسان. هذه جديده. اكتب تشوف تلمسان، عيساني محمد تلمسان. خاوتي هيا كتبوا اسماواتكم دوكا باش نكتبوهم دوكا ونديروا السحب دوكا. هذا voilà. الله يبارك، شحال كاين من واحد؟ كاين. نسرين رملي العاصمة كتبتها، قول. خويا رضوان. ام رحمه سطيف، درموشي محسن ميلا، عيساني محمد تلمسان، هذه اكل عليها فتح كاليتوس. تحية رجال. خليني نشوف ياسين شنو يدير. كاين واحد commentaire لك وقال لك من الكاسكيطه راني حاضرو في واش راني حاضرو، ماذا بيا يعاود يعلق لي في التعليقات ويكتب لي فاش راني حاضرو. خويا رضوان واش راك؟ السلام عليكم، لاباس، ربي يعاونكم. هذا هو ال bras droit تاعنا خاوتي. خويا الله يحفظك. الله غير هذا هو فعل الخير تاعنا تاع Meubles For You، ما يحبش يبان الاخ رضوان رجل خفاء باتمان، الله يبارك. والله غير هذا وين جا مسكين، وهذا وين دخل من الرغايه راح ركب للسيد chambre. اسمه ياسين جديدة. فيينا. فيينا. وين كنت خويا روان؟ نقولوا لهم من هذا المنبر كلشي مبروك. الله يبارك خويا، الله يبارك. كاين غاشم يطلعوا، معليش نصبروا. شحال كاين من واحد؟ عندي الاخ سيدي شحال كاين من واحد؟ احمد. شحال كاين واحد؟ رانا 600. اما لا خاوتي، على بالك بلي دخل جديد، والله من ندير السحب حتى تكملوا. كملوا خاوتي، الله يرحم والديكم اللي وصلوا دوكا. وري لي وري لي وري لي عماد، وري لي خاوتي اللي وصلتوا دوكا، راح نديروا لكم السحب دوكا sur place. الله يرحم والديكم، اللي كتب اسمه ما يعاودش يكتبوا deux fois trois fois، c'est bon راك مكتوب officiel. اللي التحق دوكا بينا اكتب اسمك خويا دوكا sur place، الله يخليك، خاطر راهم دخلوا 50 واحد جديد، الله يبارك رانا فايت 600 واحد en direct، وهذا c'est un plaisir بالنسبة لينا. غدوه بالجمعة رانا فاتحين. ياسين الله يرحم والديك، اكتبوا اسماء تاع جدد اللي دخلوا 50 واحد جديد. vérifie vérifie باش ما تروح لناش 611. اكتبوا اسماواتكم معليش. زيدوا لي سباعي ياسر شلف، هذا وين دخل normalement. نقول لهم حاجة خاوتي، اللي وصلتوا دركا وما شفتوش ال live تاعنا، ال live تاعنا واش درنا فيه؟ درنا فيه شنابر les salons، واحد الطوابل ب les prix vrai شابين. table basse هذيك اللي راهي دايرة tendance دير 4 ملايين 3 ملايين 800، عندنا 3 ملايين. alors واش دير خويا؟ دوك هذا البث هذا اللي درناه دوكا راح يبقى يخلص دوكا. كي نديرو السحب حنديرو السحب، عاود ادخل شوف les tables وشوف شنابر وشوف خيرات الله، خيرات الله. وقلت لكم هذه المسابقة مش راح تحبس، والله ما تحبسها في رمضان في كذا، ما تحبسش المسابقه. كل اثنين وخميس رانا هنا، وصدقوني ياسين. الجماعة تاع قفة رمضان راني موجد لكم حاجه. شوفوا امام الله عز وجل راني ناويها كما يقول لك في قلبي، راني موجد عفسه شابه لقفه رمضان. عندي واللي vrai محتاج وزوالي وما يقدرش ومشي لاحق امام الله، امانه كما يقول لك امام الله عز وجل، اللي تعرفوه vrai انسان محتاج غير بعثوه لي، والله كما نحكي معاكم من قلبي. اللي تعرفوا انسان vrai محتاج، خليني من chambre وصالون، عاود نذكرهم اللي راه محتاج خاوتي ماكله وحوايج. عنوان المحل تاعنا وين جاي خويا العزيز؟ خاوتي رانا في الناس اللي حابة تجي غدوه ان شاء الله. قليعه تيبازا خاوتي، عيطوا لنا في التليفون ولا كتبوا Meubles For You في Google Maps تدخلوا directement. رانا 700 واحد ياسين، activez ولا شوية برك. زادوا غاشي donc ما نقدروش نديروا السحب حتى يكملوا. راهم دخلوا 700 واحد. خاوتي اللي دخل دوكا يكتب الاسم واللقب تاعو، حنديروا سحب دوكا خاوتنا. alors سمحوا لنا، والناس اللي كانت تتبع فينا من قبل، خويا رضا اللاكس والجماعة، ان شاء الله تسمحوا لنا طولنا عليكم، بصح الله غالب هذه هي شروط المسابقة. اللي وصل وكتب اسمه ولقبه والولاية تاعو يدخل، ما نقدروش باش نعطوا فرصة للناس واحد اخرين. ثاني قلت لكم اللي تعرفوا الناس vrai محتاجه ماكله ولا دواء ولا حوايج تاع دراري صغار، ابعثوهم لي الله يرحم والديكم. اللي vrai محتاج خاوتي، يعني كيما نقول لك خاطش انا نروح نعاين la situation. هذا الاخ اتسمي هذا قال لك عماد راح يجيبك بالفيسبا، هذا normalement صح un client جا لعندي وديتو كيما. ما معليش باش ن confirmer لك، هذه une cliente جات هي والمسيو تاعها وشراو علينا وغلطنا لهم في المخدة تاع الصالون. ايوا شفيت لها راجل تاعها ركب معايا في الفيسبا. le monsieur هذاك الله يبارك، ça fait un grand plaisir. الناس ما شاء الله des clients fidèles، مرحبا بكم، كاش ما يخصكم مرحبا بكم. شحال كاين من واحد؟ 650. مليح مليح نقص. C'est bon جماعة، اما نروح نديروا ال live تاعنا نكملوهم خلاص، ما بقى لهمش، بقاو لنا واحد 10 ولا. خاوتي سمحوا لنا طولنا عليكم وقعدوا معنا ما تراطيوش، راح نجبدوا الفائزين. والقسم وصلنا 700 واحد، نديروا 7 فائزين. الله يبارك. اليوم نديروا 7 يربحوا، علاه؟ parce que وصلنا 700 واحد en direct، ولو كان نوصلوا زعما 1000 نديروا 10 فائزين. شفاو مليح، كل خميس رانا هنا، وديروا حسابكم مليح، Meubles Quatre Saisons كل اثنين ثاني راهي حاضره، رانا هنا. قلت لكم اللي عنده نصيب قليل وحاب يتزوج ومخبل عليه، والله غير مرحبا به، نتهلا فيه كما يحب الخاطر. C'est bon l'équipe؟ Normalement c'est bon، كملوا الجماعة. Alors خاوتي راح نروحوا للسحب مباشرة. C'est bon جماعة؟ مازال محمد رفيق من العاصمة. العاصمة هذاك هو محمد رفيق عاصمة. العاصمة. بسم الله على بركة الله. زيد اكتب لي رقبة اسيا، هذه الاخرى normalement. كتبت رقبة اسيا؟ رقبة اسيا. محمد رفيق هذا العلمه. خويا رضوان شارك معنا في السحب. رقبة اسيا هذه منين؟ العاصمة. العاصمة. اذا كان عندها الزهر جات الاخرى ودخلت الاولى، واش نقول لك اختي؟ غير تمنى امنية شابه بالك ربي يفرجها. خاوتي ça fait plaisir، بارك الله فيكم، كثر خيركم، يعطيكم الصحة. الله يبارك. اليوم vraiment فرحتونا. بسم الله، شو الله يبارك. هادو خاوتي الناس اللي كتبوا دوكا مقبل الاسم واللقب والولاية تاعهم، ونقولوا حنا comme par hasard توفيق بحدوده عنابه، وخويا عماد ناكد لكم على حاجة، يموت على عنابه وناس عنابه. قال لك عنابه. جبدوا وحده هذاك، جبدوا وحده voilà. هنا عمار سطيف. ردوا داخل واسمه. ايوا. لا، راك توري لهم برك. نوري لهم. لا لا لا، لا مازال. بسم انا الله. فرحت له من عنابه، حبيته يربح direct. خاوتي راح نبداو، وقلت لهم ياسين وصلنا 700، راح نديروا 7 فائزين، نوصلوا 1000 نديروا 10 فائزين. هيا بسم الله على بركة، ورينا لكم الناس la quittance، ورينا لهم. بسم الله، اول فائزين معنا نتري في وسط الكوارط هذا، روح محمد رفيق العاصمة. هذا اللي دخل معنا درك. قولوا والله غير هذا اللي دخل. هو مفهوم اللي كتبناه. شوف سبحان الله خويا، علاه قلت لك اللي دخلوا، علاه قعدنا insister، قلت لكم اللي دخلوا دوكا يكتبوا. هاي خويا محمد رفيق راك دخلت معنا تا تالي جاب لي ربي، وراك كتبت وراك خرجت الاول. قبل التالي، قبل التالي، قبل التالي. بالبركة عليك. هيا ياسين، هيا ياسين، هيا تفضلوا. اتكلوا على الله. محمد رفيق خويا مبروك عليك، والله غير عندك زهر يكسر الحجر، ça fait plaisir. شحال كاين من واحد؟ عماد 700. كلمتك الاسبوعية ان شاء الله ما تصدقش بلا ما تقول. مرة واحدة اخرى خويا ياسين. خلينا منها عماد. بسم الله. هاد الناس اللي بقات معنا في ال live وكتبت اسماواتها، والبركة عليكم خاوتي. بسم الله. ورقة بيضاء محروقة. معليش نعاود. عاود اجبد. او يضحك خويا رفيق ومصباح ويقول لي خويا كتبوني كتبوني. يا خويا مبروك عليك، بعث لنا CCP تاعك برك في message. حورية، حورية ولاية سطيف. toujours. مبروك عليك. ايا اسحاق جبد لنا واحد، اروح اروح. تسمى عندنا دوكا العاصمة وعندنا ولاية سطيف، وان شاء الله تكون ولاية دوكا. انا ماذا بيتكم من الغرب الجزائري ولا من الصحراء؟ ديليا زينان بالسكره. من الصحراء، يعني باب الصحراء. ارواح بالسكره دوكا عماد. هيا رضوان تفضل عماد. رضوان اروح جبد لنا vainqueur. هاي لكم الاخ رضوان بسم الله. كاين 7 خاوتي راح يربحوا معنا اليوم puisque وصلنا 700 واحد en direct. شكون معنا؟ ام شعيب عين الدفله. ام شعيب عين الدفله، مبروك عليك اختي. الاخ عماد تفضل. الاخ رضوان، الاخ رضوان هاي ليك. والله غير هذا هو ال poteau تاع عماد بوفوريو ولا quatre saisons، هذا هو البركة تاعنا. قسنطينه والجسور المعلقة، هذه ماشي ربحت معنا من قبل؟ زرمان خديجة مبروك عليها زاد ربحت. بالبركة عليك، بالبركة عليك. 2 4 5 نكملوها انا وياسين نخدموها بسم الله على بركة الله. صاحبي اليوم اي غير في العاصمة، راني ندور في 16 من الاخر. خديجة لعبان العاصمة، مبروك عليك الاخت الكريمة. ياسين اختم منا. راح جابرييل مارتينيلي، زاد في السرعة جابرييل. اوه يا جابرييل يا مارتينيلي. بسم الله. شو طيح مرة واحدة اخرى ياسين نفهموا بلي ثابتة. لا لا خويا، هذه الخطرة نزيم من العاصمة، وهذايا كان من 50 الاواخر اللي دخلوا في ال live وماركاو اسمهم. صحيت خاوتي، اليوم كاين 3 فائزين من العاصمة. خاوتي اللي ما ربحوش ان شاء الله مازال قلت لكم ان شاء الله، وغدوه الجمعة رانا فاتحين ان شاء الله ما نكونوش طولنا عليكم. خاوتي تواصلوا معنا وبعثوا لنا CCP تاعكم. 730 واحد. بعثوا لنا CCP تاعكم 100 نزيد واحد دوك، نزيد واحد. راه غازت جبت واحد. درعي يوسف بومرداس، مانيش بعيد راني غير ثماك. هاي خويا باش ما تقولوش باللي حنا 8 فائزين خاوتي. 8 فائزين خاوتي ربحوا معنا مبلغ من 500,000. ارسلوا لنا CCP تاعكم يوصلكم امانتكم. وشنو ما تنساوش خاوتي، ورونا برك باللي بارطاجيتو الاسم واللقب. والسلام عليكم خاوتي، طابت ليلتكم وبارك الله فيكم. شكرا جزيلا، ان شاء الله ما نكونوش ثقال. سلام.